على تخوم المحبس ضربة حاسمة مشى فيها قائد آخر من البوليزاريو. البارح الدرون دارت الخدمة ديالتها نقية، وهكذا اللي بغى يقرر المصير ديالو تيكرر الدخول للمنطقة العازلة. في الصورة تيبان لكم جوج قرروا المصير ديالهم بنجاح، واللي مثير في الصورة السيارات رباعية الدفع اللي عند البوليزاريو، والجزائري المسكين المغبون يا خو في الطابور شاد الصف على الحليب والسميد. وهاد اليامات اشنو داير على خروف العيد؟ رغم هاد الحقائق الواضحة اللي تنشوفو، غادي تلقى اللي تيشكر عمي تبون ويعيش على الشعارات، في حين الواقع الصادم هو اللي تيعيشو العالم الآخر يا خو. المهم اللي كرر يقرر المصير ديالو.